Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to English for 6th preparatory. Today we are going to deal with literature, section B, the canary. section B, the canary, الكناري. هذه القصة القصيرة الثانية اللي هي مخصصة للفصل الثاني. الطبعات الأولى من الكتاب لا تحتوي على حياة الكاتبة كات مانسفيلد، وعلى حال عندنا بالنسبة للطلبة اللي عندهم ملازم فممكن متابعة كل المعلومات الخاصة بالكاتبة في الملزمة. أنا عندي بالملزمة سكشن بي ذا كناري كاثرين مانسفيلد. هذه المعلومات، كل المعلومات اللي موجودة عندي بالكتاب موجودة هنا. هذه هنا منقولة نصا، وتحتها عندنا مجموعة من الأسئلة حول حياة الكاتبة كاثرين مانسفيلد. Answer or complete the following. أجب أو أكمل الآتي. What's Catherine Mansfield? ما هي كاثرين مانسفيلد؟ She is one of the most famous writers of the modern English short stories. She is one of the most famous writers. هي واحدة من أشهر الكتاب. She is one of the most famous writers of the modern English short stories. هي واحدة من أشهر الكتاب القصص القصيرة الإنجليزية الحديثة. short stories القصص القصيرة. modern which means الحديثة المعاصرة. When was Catherine Mansfield born and where? أين ولدت كاثرين مانسفيلد؟ متى ولدت كاثرين مانسفيلد؟ وأين هذا من الأسئلة الوزارية. She was born ولدت in 1888 in New Zealand في نيوزيلندا. كاثرين مانسفيلد 3 كاثرين مانسفيلد was كاثرين مانسفيلد كانت، وعندنا هنا راح يكون فراغ. the third of 5 children الثالثة من 5 أطفال in a wealthy family في عائلة ثرية. هذا الفراغ راح يبدي لي من كلمة third وينتهي لي بكلمة family، وهذه النقطة وردت عندنا في الأسئلة الوزارية ومؤشرة بنجمة. When did she move to London for the first time? Why? أيضا عندنا هذا مؤشر من الأسئلة الوزارية. متى انتقلت إلى لندن في المرة الأولى ولماذا؟ She moved to London. انتقلت إلى لندن in 1903 to study music at Queen's College. انتقلت إلى لندن في عام 1903 لتدرس الموسيقى at Queen's College في كلية الملكة. 5. What did she become at Queen's College? ماذا أصبحت في كلية الملكة؟ She became أصبحت the editor محررة of the college newspaper لصحيفة الكلية. 6. What did she do between 1903 and 1906? ماذا فعلت بين عامي 1903 و 1906؟ She traveled سافرت around Europe حول أوروبا between 1903 and 1906 بين عامي 1903 وعام 1906. 7. What did she begin to write? ماذا بدأت تكتب after returning بعد الرجوع to New Zealand in 1906؟ ماذا بدأت تكتب بعد الرجوع إلى نيوزيلندا في عام 1906؟ After returning بعد الرجوع to New Zealand إلى نيوزيلندا in 1906 she began to write بدأت تكتب
short stories قصص قصيرة. 8. When did she move back to London? متى عادت؟ متى رجعت إلى لندن؟ She moved back to London. عادت رجعت إلى لندن in 1908 and became وأصبحت a well-known modernist writer. Well-known which means famous مشهورة. modernist متحررة، وأصبحت كاتبة متحررة من قيود الكتابة أكيد. What happened to her in 1917? ماذا حدث لها في عام 1917؟ in 1917 في عام 1917 she became or مرضت with tuberculosis بمرض السل الرئوي. When did she die? متى توفيت؟ متى توفت؟ She died ماتت توفت in January في كانون الثاني 1923 في عام 1923 at the age of 35 في عمر 35. 11. Name the works يعني أعطي أسماء the works الأعمال that Catherine Mansfield is famous for writing التي كاثرين مانسفيلد مشهورة بكتابتها. أو ممكن السؤال يكون عندنا كما ورد في الأسئلة الوزارية Why does Catherine Mansfield remain famous? لماذا كاثرين مانسفيلد تبقى مشهورة؟ famous which means مشهورة. She remains famous تبقى مشهورة for her collections مجموعات collections مجموعات of poems من القصائد and short stories والقصص القصيرة. short stories القصص القصيرة especially bliss means السعادة الهناء أو النعيم and the garden party وحفلة الحديقة. أما بالنسبة للقصة فموجودة عندنا أيضا يعني مو بالكتاب فقط، أيضا موجودة عندنا بالملزمة ويمكن الرجوع لها، ومترجمة عندنا بالملزمة، وتحتوي الملزمة على مجموعة من الأسئلة حول القصة. The Canary by Catherine Mansfield. أيضا هذه القصة القصيرة أيضا موجودة عندنا بالملزمة ومترجمة وممكن الرجوع لها بالنسبة للطلبة اللي عندهم ملازم. وتحت النص تحت القصة عندنا مجموعة من الأسئلة حول القصة القصيرة اللي هي The Canary. حتى ناخذ فكرة عن القصة، هذه القصة مترجمة كاملة هنا عندي، فقط تابعوا وياي يعني حتى تاخذون فكرة عنها. الكناري بالعربية نقول الكناري. هل ترى ذلك المسمار الكبير على يمين الباب الأمامي؟ أنظر إليه بالكاد حتى هذه اللحظة، ومع ذلك أيضا لم أحتمل أن أقلعه. أحب أن أفكر أنه كان هناك دائما وحتى بعد أن أفارق الحياة. أحيانا أسمع الناس المجاورين يقولون لا بد أنه كان هناك قفص يتدلى منه، وهذا يريحني. أشعر أنه لم ينسى تماما. لا تستطيع أن تتخيل كيف كان يغني بشكل رائع. لم يكن يغني كغناء طيور الكناري الأخرى، وذلك ليس فقط في مخيلتي. عادة ومن النافذة اعتدت رؤية الناس يقفون عند البوابة ليسمعوه، أو ربما ينحنون فوق السياج بجانب الشجرة الشبيهة بشجرة البرتقال لفترة طويلة من الوقت يسرحون بخيالهم. على سبيل المثال عندما كنت أنهي عمل المنزل في فترة ما بعد الظهر واستبدل قميصي واحضر حياكتي إلى الشرفة هنا، اعتاد أن يقفز من مقعد إلى آخر، ينقر على القضبان وكأنه يحاول أن يجذب انتباهي، يرتشف قليلا من الماء وكأنه مغنٍ محترف، ثم يشرع في أغنية رائعة، فأضطر أن أضع أبرتي جانبا وأستمع إليه. لا أستطيع أن أصفه،
ويا ليتني أستطيع، ولكنه كان دائما الشيء نفسه في كل مرة بعد الظهر، وأشعر بأني كنت أفهم كل نغمة منها. لقد أحببته، كم أحببته. ربما لا يهم كثيرا ماهية أن يحب أحد في العالم، ولكن الحب شيء واجب. بالطبع كان هناك دائما منزلي الصغير والحديقة، ولكن لسبب ما لم يكونا أبدا كافيين. تستجيب الأزهار بشكل رائع، ولكنها لا تتعاطف. أحببت نجمة المساء، ولكن بعد أن أتى إلى حياتي نسيت نجمة المساء، لم أعد أحتاجها نهائيا. كان ذلك غريبا عندما جاء به الرجل الصيني إليه. عندما جاء به الرجل الصيني إلى الباب مع طيور أخرى ليبيعه، حمله عاليا في قفصه الصغير، وبدلا من أن يصفق بجناحيه أعطى زقزقة واهنة صغيرة مثل عصفور صغير مسكين. وجدت نفسي أقول كما اعتدت أن أقول للنجم فوق شجرة الصمغ: ها أنت هناك يا حبيبي. ومن تلك اللحظة ومنذ تلك اللحظة كان ملكي. يدهشني وحتى هذه اللحظة أن أتذكر كيف هو وأنا تشاركنا الحياة. في اللحظة التي أجيء فيها في الصباح وأرفع قطعة القماش من قفصه يحييني بنوتة صغيرة ناعسة، عرفت أنها كانت تعني سيدتي سيدتي سيدتي. ثم علقه على المسمار في الخارج. وفي هذه الأثناء أقدم لزبائن الشباب الثلاثة أفطارهم، ولا أجلبه للداخل أبدا إلى أن يكون لنا المنزل لنا ثانية. ومن ثم عندما ينتهي الغسيل وتكون هناك تسلية صغيرة، حيث كنت أنشر جريدة فوق زاوية من الطائلة، وعندما أضع القفص فوقها اعتاد أن يضرب بجناحيه بيأس، كما لو أنه لا يعرف ما يأتي. أنت ممثل صغير محترف، أنت ممثل صغير محترف. هكذا اعتدت أن أوبخه، ثم أنظف قاعدة القفص، أنشر رملا جديد، أملأ آنية البذور والماء، أثبت قطعة من العشب ونصف ثمرة من الفلفل الحار. الفلفل الحار هو مزود بفيتامين سي، ويزيد حيوية ونشاط النشاط خصوصا بالنسبة للعصافير، بالنسبة إلى طيور الكناري خاصة. وأنا واثق تماما أنه فهم وقدر كل جزء من هذا الإيذاء القليل. أنت ترى أنه كان بطبيعته رائع الأناقة، وعندما تراه إلى أي حد يستمتع بحمامه تدرك بأن له عاطفة حقيقية للنظافة. الصحبة، الرفقة، كما ترى هكذا كانت. رفيق مثالي. لو عشت وحيدا فستدرك كم ثمين ذلك. طبعا كان هناك الزبائن الثلاثة الذين كانوا يأتون العشاء كل مساء، وأحيانا كانوا يبقون في غرفة الطعام بعدها يقرؤون الجريدة، ولكن لا يمكن أن أتوقعهم يهتمون بالأمور الصغيرة التي صنعت يومي. ولكني أتذكر أني شعرت بالامتنان لأني لم أكن وحيد ذلك المساء. أخبرته بعدما خرجوا، قلت: هل تعرف ماذا يسمون ربة البيت؟ ووضع هو رأسه ونظر إلي بعينيه اللامعة الصغيرة، حتى أني لم أمنع نفسي من الضحك. بدا وكأنه ذلك يذهله. هل ربيت طيورا؟ لو لم تفعل فكل ذلك قد يبدو ربما أمرا مبالغا به. الناس لديهم فكرة أن الطيور بلا قلوب مخلوقات صغيرة باردة، ليست كالكلاب أو القطط. اعتادت عاملة الغسيل القول في أيام الاثنين وهي تتساءل: لم لا أربي كلبا صغير؟ لا راحة يا سيدتي في تربية الكناري. هذا دايركت سبيتش، كلام مباشر، غير صحيح تماما. أتذكر في إحدى الليالي رأيت حلما مخيفا لم أستطع التغلب عليه حتى بعد أن استيقظت. هكذا ارتديت ردائي وذهبت إلى المطبخ من أجل كأس من الماء. كانت ليلة شتائية،
كانت ليلة شتائية وتمطر بغزارة. أظن إني كنت لا أزال ما بين اليقظة والنوم، ولكن من خلال نافذة المطبخ بدا لي أن الظلام يحدق في الداخل يتجسس، وفجأة شعرت إنه شيء لا يحتمل، وليس لدي من أقول له رأيت حلما مخيفا أو خبئني من الظلام، حتى إني غطيت وجهي لدقيقة، وبعد ذلك جاء صوت صغير ينادي: حلوتي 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 حلوتي. قالها صاحبي الحبيب برقة، وكأنه يقول: أنا هنا سيدتي، أنا هنا. كان ذلك مريحا جميلا لدرجة إنني أوشكت على البكاء. والآن قد رحل، لن أملك طيرا آخر بعده، أو أي حيوان أليف من أي نوع. كيف يمكنني عندما وجدته مستلقيا على ظهره وعيناه شاخصتان ومخالبه معقوفة، عندما أدركت أني لم أسمع حبيبي يغني ثانية، شيء بدا وكأنه مات بداخلي. شعر قلبي بالخواء كما لو أنه كان قفصا. أنا مكتوب The Canary. The Canary is a simple story. Number one, The Canary is a simple story. الكناري يعني قصة الكناري هي قصة قصيرة، قصة بسيطة about an old woman، حول امرأة مسنة، حول امرأة كبيرة who makes her living، التي تكسب قوتها، تكسب معيشتها from cooking meals، من طبخ الوجبات for 3 young men، لثلاثة شباب. To by whom was the canary written؟ بواسطة من كتبت قصة الكناري؟ It was written by Catherine Mansfield، كتبت من قبل كاثرين مانسفيلد. وهذا وإن كان ما مؤشر، لم يؤشر في الملازم، لكنه أيضا عندنا ورد في الأسئلة الوزارية. we have to know، علينا نعرف who wrote the canary، علينا نعرف من كتب الكناري، اللي هو هي الكاتبة كاثرين مانسفيلد. 3 who are the characters in the canary، من هم الشخصيات في قصة الكناري، في قصة الكناري. A lonely woman، عندنا امرأة وحدانية، أداة كناري وكناري ميت، a Chinese man who sold her the canary، ورجل صيني الذي باع لها الكناري، و 3 young men، 3 شباب whom she cooks meals for، الذين تطبخ لهم الطعام. Forwards the idea of the canary، ما هي فكرة قصة الكناري؟ الكناري a lonely woman tells about her dead canary، تروي امرأة وحدانية، تقص عن كناريها الميت، تتحدث عن كناريها الميت. how he was، كيف كان، the most important thing in her life، important which means مهم، the most important thing، الشيء الأكثر أهمية in her life، في حياتها. 5 what are the major themes of the canary، ما هي المواضيع الرئيسية في قصة الكناري؟ friendship، الصداقة، companionship، الصحبة، love، الحب، with an animal. 6 where did the woman use to hang the canary cage، أين اعتادت المرأة أن تعلق قفص الكناري؟ وطبعا هذا السؤال أيضا وزاري. she used to hang it، اعتادت أن تعلقه. to the right، لليمين، of the front door، الباب الأمامي، الباب الرئيسي. 7 where was the big nail، أين المسمار، أين كان المسمار الكبير؟ big nail، المسمار الكبير. it was to the right، كان إلى اليمين، of the front door، للباب الأمامي أو الباب الرئيسي. the nail to the right of the front door، المسمار الذي كان إلى اليمين من الباب الأمامي. brought back، أعاد، أرجع، the sweet memories، الذكريات الجميلة،
of the bird to Mrs. الطير إلى السيدة، يعني ذكريات الطير الجميلة إلى السيدة. 8. The nail to the right of the front door. المسمار إلى اليمين من الباب الأمامي أو الباب الرئيسي. brought back أعاد أرجع. The sweet memories الذكريات. The sweet memories الذكريات الجميلة of the bird to Mrs. Mrs. هنا معناتها السيدة. عندنا Mrs. معناتها informal way to the word Mrs. informal غير رسمية. True or false. True or false. True. وطبعا هذا أيضا عندنا من الأسئلة الوزارية. 9. Why couldn't the woman in the canary. لماذا لم تستطع المرأة في قصة الكناري. Take the nail out أن تقلع المسمار. Take out تقلع the nail مسمار. Because it brought back لأنه يعني أعاد أرجع the sweet memories of the bird الذكريات الجميلة للطير لها، يعني عاد لها الذكريات الجميلة ذكريات الطير الجميلة. 10. What does the lowly woman sometimes hear the next people saying. What does the lowly woman ماذا المرأة الوحدانية the lowly woman المرأة الوحدانية sometimes أحيانا hear the next people تسمع الناس المجاورين saying يقولون. the next people الناس المجاورين saying يقولون. وهذا أيضا من الأسئلة الوزارية. she sometimes هي أحيانا hears the next people تسمع أن الجيران الجنب مترجمة المجاورين saying يقولون that there must have been a cage لابد أن يكون هناك قفص a cage hanging from there يتدلى من هناك. 11. How did the canary sing. كيف كان يغني الكناري. كيف كان يغني الكناري. هذه إذا كانت مكتوبة small letter canary هنا مكتوبة small letter فالمقصود بها هو الطير. أما إذا كانت مكتوبة بكابيتال letter فالمراد به القصة. he sang كان يغني wonderfully. طبعا هذه جاي نشوف أنه تستخدم إلى الكناري الضمير he. أيضا بالنسبة إلى 11 من الأسئلة الوزارية 12. What did she used to see from the window very often. ماذا اعتادت أن ترى من الشباك في الغالب جدا. she used to see people اعتادت to see people أن ترى الأشخاص stop at the gate يقفون عند البوابة to listen ليستمعوا يصغوا or they would lean over أو يتكوا على the fence على السياج by the mock orange which means the mock orange which means شجرة صغيرة تشبه شجرة البرتقال غير مثمرة ذات أزهار بيضاء بعطر البرتقال. وبعدين عندي تكملة for quite a long time لفترة طويلة جدا من الوقت. What were the people carried away by. بواسطة ماذا يأخذهم الخيال يأخذ الناس الخيال أو الأشخاص الخيال. The people were carried away الناس تسرح بخيالها يأخذهم الخيال by the singing of the canary بغناء الكناري. 14. هذا طبعا بالنسبة إلى as for 13. بالنسبة إلى 13 أيضا أدي مثل ما مؤشر يعني أيضا ورد في الأسئلة الوزارية. 14. What did the canary used to do to attract the attention of his owner. ماذا كان الكناري يفعل اعتاد أن يفعل to attract يجذب يستقطب the attention of his owner انتباه مالكه. the canary used to hop الكناري اعتاد أن يقفز from one perch من مقعد to another. tap against أي يضرب على ينقر على the bars القضبان sip a little water يرتشف القليل من الماء and then break into ثم يبدأ يشرع a very beautiful song بأغنية جميلة جدا. طبعا بالنسبة إلى as for 14 as I said أيضا عندنا وردتنا بالأسئلة الوزارية. Why did the woman in the canary لماذا المرأة في قصة الكناري forget the evening star نست نجمة المساء the evening star
She forgot, نست, the evening star, نجمة المساء, because she gave her attention, لأنها أعطت اهتمامها to the canary, إلى الكناري. 16. How did the canary greet his owner in the morning? يعني كيف كان الكناري يحيي مالكه، يحيي السيدة، مشار إلى the owner، المراد بها السيدة، in the morning في الصباح. أيضا مثل ما جاي نشوف إنه عندنا هذا السؤال وزاري. He greeted her with a little drowsy note. كان يحييها بنوتة، نغمة ناعسة صغيرة. 17. According to Mrs. was the canary a perfect company? بالنسبة إلى السيدة، هل كان طير الكناري رفيقا أو شريكا مثاليا؟ Yes, he was. هذا وزاري، عندنا هذا من الأسئلة الوزارية، و18 أيضا من الأسئلة الوزارية. What was the canary to the woman? هذا مثل ما تشوفون سؤال وزاري، وإجابته there as you see there are two answers to this question. أكو جوابين، عندنا إجابتين لهذا السؤال. Either we choose، أما أن نختار the canary was a perfect company to the woman. الكناري كان رفيقا مثاليا، شريكا مثاليا إلى المرأة، أو نختار as far as she was concerned، بالنسبة لها the canary was not as a friend or a companion. الكناري لم يكن صديقا أو رفيقا، but also لكن أيضا a simple clever، ولكنه حبيبا رمزيا. 19. What does the woman in the canary suffer from? What does the woman in the canary suffer from? What does the woman in the canary suffer from? ماذا تعاني المرأة؟ ماذا المرأة في قصة الكناري تعاني؟ من ماذا تعاني المرأة في قصة الكناري؟ She suffered from، تعاني من loneliness، تعاني من الوحدة. 20. People have the idea that birds are heartless and called little creatures. الناس لديهم فكرة بأن الطيور are heartless، قاسية، and called little creatures، ومخلوقات صغيرة باردة، يعني مخلوقات مجردة من المشاعر. True or false؟ True. ومثل ما مؤشر هذا سؤال وزاري. 21. Why was the woman in the canary؟ لماذا المرأة في قصة الكناري؟ Happy to have the canary، سعيدة بامتلاك الكناري. She was happy، كانت سعيدة to have the canary، امتلاك الكناري. Because she lived a lonely life، because she lived، لأنها كانت تحيا، لأنها كانت تعيش a lonely life، حياة وحدانية. 21. طبعا هذا ما مؤشر، عندنا سؤال وزاري. 22. in the canary في قصة الكناري what did the washerwoman؟ ماذا هنا the washerwoman أي غاسلة الملابس، يعني المرأة التي تمتهن غسل الملابس. used to say، اعتادت أن تقول every Monday، في كل يوم اثنين. وهذا ما مؤشر عندكم بالنسبة للطلبة اللي عندهم ملازم، ما مؤشر من الأسئلة الوزارية، لكنه في حقيقة الأمر هو سؤال وزاري، ورد في الأسئلة الوزارية. she used to say، اعتادت أن تقول that she didn't think، بأنها لا تعتقد a canary provided a comfort، بأن الكناري يوفر الراحة، يزود الراحة. and she wondered، وتساءلت why the woman، لماذا المرأة didn't have، لا تمتلك a nice fox terrier، أي terrier which means نوع من الكلاب الصغيرة التي تشبه الثعلب. fox terrier نوع من الكلاب الصغيرة التي تشبه الثعلب. 23. Will the woman in the canary، هل المرأة في قصة الكناري سوف have another bird of any kind، تمتلك يعني تربي another bird، طير آخر، or any pet، أو أي حيوان أليف of any kind، من أي نوع؟ No she won't، هذا إجابة بالنفي، يعني no she will not. 24. How did the lonely woman's heart feel when she saw her canary dead؟ كيف شعر قلب المرأة الوحدانية
when she saw her canary dead. عندما رأت كناريها ميت. her heart felt hollow. يعني شعر بالفراغ، فارغ، أجوف. as if it was his cage، كما لو كان قفصه. when she saw her canary dead. عندما رأت كناريها ميت. 25. Why did the woman's heart feel hollow؟ لماذا قلب المرأة شعر بأنه أجوف، بأنه فارغ؟ The woman's heart، قلب المرأة felt hollow، شعر بأنه فارغ، بأنه أجوف. because she saw her canary، لأنها رأت كناريها. who was her perfect company، الذي كان رفيقها، شريكها المثالي. dead، ميت. 26. How does the story of the canary end؟ كيف انتهت قصة الكناري؟ It ends tragically، انتهت بصورة مأساوية. وعندي فول ستوب، نقطة، و describes the sad feelings، تصف المشاعر الحزينة of the lonely woman، للمرأة الوحدانية who lost her perfect company، التي فقدت شريكها أو رفيقها المثالي. أحب أنبهكم إلى أنه عندي question number 12، عندنا 12 أيضا هذا من الأسئلة الوزارية وما مؤشراتكم، فأشروا خلوا في بالكم. وعندي question number 15 أيضا من الأسئلة الوزارية وما مؤشراتكم، فخلوا في بالكم لو هذا يعني هم أشروا. now let's move to the، ننتقل إلى the complete the following statements، أكمل الجمل التالية. عندنا فراغ was the author of the canary، وبالتالي راح يكون عندي كاثرين مانسفيلد، أكيد بالفراغ كاثرين مانسفيلد. عندي نمبر 2، طبعا اعتيادي هذا من الأسئلة الوزارية. كاثرين مانسفيلد moved to London in 1903 to study music at Queen's College. عندنا فراغ وهنا اللي هو عندي نحتاج إلى كتابة كلمة music، أيضا هذا من الأسئلة الوزارية. عندنا نمبر 3 you cannot imagine، لا تستطيع أن تتخيل how wonderfully he sang، كم كان يغني بشكل رائع. wonderfully بشكل رائع، wonderfully بشكل رائع. sang يغني، يعني كان يغني بالماضي. هنا هي هذه هي، والهي refers to تشير إلى، وعندي فراغ، بالتالي راح يكون عندي بالفراغ هو the canary. number 4 the woman bought the canary، المرأة اشترت الكناري from a Chinaman، من رجل صيني، أيضا من الأسئلة الوزارية هذا. 5 in the canary، في قصة الكناري the woman forgot، وعندي فراغ، نست وعندي فراغ، بالتالي راح يكون عندي the evening star. إذا في حالة وجود star فبالتالي راح أحتاج فقط إلى the evening star when the canary، عندما الكناري when the canary came into her life، عندما الكناري يعني جاء إلى حياتها، دخل في حياتها. وبالتالي يعني هنا هذه تنكتب small letter اللي تحتاج إلى تصحيح بتكون the canary came into her life، أتى إلى حياتها. number 6 هذه number 5 من الأسئلة الوزارية مثل ما جاي يشوفون. number 6 Mrs. was happy to have the canary because she lived، وعندي فراغ a lonely life. السيدة كانت سعيدة في امتلاك الكناري، في تربية الكناري، طير الكناري، because she lived a lonely life، لأنها كانت تعيش a lonely life، حياة وحدانية. ومثل ما هو واضح أنه هذا أيضا من الأسئلة الوزارية. number 7 the woman found her bird lying، المرأة وجدت طيرها lying on his back، ممدد على ظهره،
with his eyes dim وعيناه خافتان. His eyes dim. 8. When Mrs. said, when I found him lying on his back with his eyes dim. عندما السيدة قالت when عندما I found him وجدته lying متمدد on his back على ظهره with his eyes dim وعيناه خافتتان. She meant كانت تعني he وعندي فراغ was dead. ومثل ما تشوفون انه هذا من الأسئلة الوزارية يعني كان ميتا. 9. عند كناري في قصة الكناري هذه بتكون عندنا capital letter. عند كناري the woman was very sad. المرأة كانت حزينة جدا because وعندي فراغ her canary كناريها وفارزة جاي يشوفون كوما هنا عندي was her perfect company الذي كان رفيقها المثالي شريكها المثالي و died مات. ومثل ما جاي يشوفون هذا من الأسئلة الوزارية. 10. The woman in the canary المرأة في قصة الكناري described her heart وصفت قلبها after the death of the canary بعد موت الكناري as وفراغ عندنا as hollow as يعني فارغ مثل his empty cage مثل قفصه الفارغ. 11. After the death of the canary بعد موت الكناري the woman felt المرأة شعرت that وعني فراغ something seemed to die بأن شيء ما بدأ يموت die in her فيها and her heart وقلبها felt hollow شعر بالخواء شعر بأنه فارغ أجوف. Now let's move to C. ننتقل إلى C. Replace the underlined words استبدل الكلمات التي تحتها خط with the expressions بالتعابير or words والكلمات that carry the closest meaning التي تحمل المعنى الأقرب. My heart felt hollow as if it was his cage. أدي هنا كلمة hollow that he used to hope from one perch to another يعني اعتاد أن يقفز من مقعد إلى آخر. أدي hope. He greeted me يحييني يسلم علي with a drowsy little note بنوته بنغمة ناعسة صغيرة. drowsy. The death of the canary وفاة موت. The death of the canary موت الكناري was unbearable to Mrs. إلى السيدة. Mrs. could scarcely look at the cage. كانت تستطيع وبصعوبة يعني بصعوبة تستطيع وبصعوبة أن تنظر إلى القفص without the canary in it من دون أن يكون فيه الكناري. Mrs. kept the cage of the canary neat. المرأة السيدة يعني حافظت على قفص الكناري نيت مرتب. هنا أريد من عندي شوف الكلمات اللي تحتها خط هنا حتى نعرف معانيها. الجواب مالتها بالنسبة إلى 1 hollow راح يكون having an empty space inside. وكلمة hope اللي هي jump lightly يقفز وبخفة. drowsy feeling sleepy يشعر بالنعاس when it is not the usual time to sleep عندما يكون الوقت الاعتيادي للنوم. usual time الوقت الاعتيادي للنوم. unbearable لا يطاق. not bearable unendurable ولا يحتمل. scarcely which means hardly. neat which means tidy.
عندنا تمارين في الستودنت بوك في كتاب الطالب 2 and 3، وهذه اللي نحتاجها من عد 2 and 3، وموجودة أيضا عندنا في الملزمة. خلينا نتابعها من خلال الملزمة. Exercises number 2. Do you find it easy to sympathize with the woman? هل تجد من سهل to sympathize تتعاطف with the woman مع المرأة؟ Why or why not؟ لماذا ولماذا لا؟ Yes. الجواب yes. It is easy to sympathize with her. من السهل أن نتعاطف معها because she thinks لأنها تعتقد that the bird was both a thing of beauty بأن الطير a thing of beauty شيء من الجمال and a companion which means رفيق أو شريك. وادي هنا في الأسطوب وبعدين كاتب losing the canary فقدان الكناري means يعني losing her involvement فقدان مشاركتها فقدان اهتمامها in an enjoyable activity في نشاط ممتع. Number 3. match the words in list A. اربط الكلمات في القائمة A with words in list B مع الكلمات في القائمة B that have the same meaning التي لها نفس المعنى. 1. Scarcely which means hardly بصعوبة. Fancy imagination خيال. blouse woman's shirt أي قميص المرأة woman's shirt. washing up cleaning the dishes أي غسل الصحون. appreciated أي enjoyed استمتع. was grateful يعني كان ممتنا كنت ممتنا. neat which means tidy مرتب. precious valuable ثمين. wondered ask or thought about تساءل أو تساءلت أو فكر حوله أو فكرت حوله. بالنسبة للتمرين عندنا exercise 3 اللي موجودنا في كتاب الطالب. ورد عندنا في الأسئلة الوزارية بصيغة التمرين نفسها اللي هي match the words in list A with the words in list B that have the same meaning. أربط الكلمات الموجودة في القائمة A مع الكلمات الموجودة في القائمة B والتي يكون لها نفس المعنى. بالتالي ورد بصيغة الماتشنج. لكن هذا التمرين ممكن أن يتوظف في مجال آخر، يعني ممكن أنه يطلب من عندنا كتابة المعنى. يعني بالنسبة إذا فيما لو استطعت أنه تحفظ المعاني فأكيد راح يكون هذا أفضل بالنسبة لك. As for exercise 4, look up the underlined words. انظر إلى الكلمات، ابحث عن الكلمات التي تحتها خط in the story في القصة in your dictionary. What does each word mean؟ ماذا تعني كل كلمة؟ veranda balcony مترجمة هنا عندنا sip take a small drink a small amount of water يعني يشرب كمية قليلة من الماء. و fluttering أي يصفق بجناحيه. the motion made by flapping up and down الحركة التي تتكون من ضرب جناحين إلى الأعلى وإلى الأسفل. drowsy sleepy scold أي rebuke أو use loud and effusive language استخدام لغة عالية ومسيئة. وtucked أي طوى لفة. put into a small or narrow place يضع في مكان صغير وضيق. supper dinner أي وجبة العشاء. و dreadfully which means extremely or awfully بشكل مريع بشكل مخيف. unbearable not bearable أو unendurable أي لا يطاق لا يحتمل. و hollow أي empty or having nothing inside. بالطبيعة يعني هذا التمرين عندنا هو للمعاني، ويعني البعض من الكلمات الواردة عندنا هنا موجودة عندنا في الأسئلة بالنسبة للقسم الثالث من الأسئلة اللي هو عندنا سي. هذا عندنا سي، هذا سي. هذه كلمات، بعض الكلمات موجودة عندنا هنا. هذه as in hollow، وكلمات عندي drowsy على سبيل المثال. Now let's move to exercise. طبعا قبل لا انتقل إلى التمرين اللي بعده، يعني قبل لا انتقل إلى 5 حب أقول إنه هذا ما ورد من WS الوزاري عدد الكلمات هسه المؤشرة اللي أساسا موجودة عندنا. وين موجودة عندنا؟ في الأسئلة. موجودة عندنا في الأسئلة.
واكسرسايز 3 يعني التمرين اللي قبله. واكسرسايز 3 التمرين اللي قبله. Exercise number 5. Try to use 5 of the words. حاول أن تستخدم 5 من الكلمات from the glossary and sentences of your own. حاول تستخدم 5 من الكلمات الموجودة من قائمة الكلمات، من قائمة المفردات في جمل. He hopped out of bed and quickly got dressed. عندي كلمة hope باعتبار موجودة عندي. it is too difficult to sympathize with a criminal. sympathize عندنا موجودة يتعاطف. the last 6 months have been awful for her. awful أي معناتها مخيفة مريعة. the mother scolded the child for entering a stranger's car. عندي كلمة عندي scold موجودة scold. مس واتسون took a dim view. مس واتسون الآنسة واتسون تبنت وجهة نظر سوداوية، وجهة نظر تشاؤمية لسلوك تجاه سلوك بول. exercise number 6. choose the phrases in the story that create a strong image. اختر 3 عبارات. choose 3 phrases. اختر 3 عبارات in the story في القصة that create a strong image التي تنشئ أو التي تكون صورة قوية. نختار 3 عبارات عندنا من القصة. يعني the first one الأولى عندنا perfect company. perfect company أي الرفيق المثالي أو الصديق المثالي. it reflects يعني هذه العبارة it reflects تعكس the strong relationships. تعكس العلاقة القوية. relationship العلاقة between the woman and the canary بين المرأة والكناري. and how he was وكيف كان the nearest to her heart الأقرب لقلبها. as they shared each other's life لأنهم يعني يشارك حياة أحدهما الآخر. يشارك حياة أحدهما الآخر. the second image عندنا الصورة الثانية. you cannot imagine لا تستطيع أن تتخيل how wonderfully كم وبشكل رائع he sang كان يغني. هي هنا يعني هنا يشرحها. هي the lone woman هنا المرأة الوحدانية wants to give us تريد أن تعطينا an impression انطباع that she loves her canary بأنها تحب كنارها طير الكناري الخاص بها. not only as a friend ليس فقط كصديق and a companion ليس فقط كصديق أو رفيق but also as a simple lover ولكن أيضا كحبيب رمزي. The third image. I found him lying on his back with his eyes dim and his clouds rung. وجدته مستلقيا على ظهره with his eyes dim وعيناه شاخصتان and his clouds rung ومخالبه معقوفة. the fact ما يشرحها أن هذه الصورة. the fact that she noticed الحقيقة بأنها لاحظت such small details تفاصيل صغيرة مثل هذه about the dead canary about the dead bird حول الطير الميت. shows يبين يظهر how much she cared about him يبين كم هي كانت تهتم به. هذا التمرين ما ورد من عنده في الأسئلة الوزارية وللضرورة يعني من الاحتياط ممكن لو تحفظون نقطة من هذا الثلاثة من الصورة الثلاثة مثلا perfect company أو أدي number 2 you cannot imagine how wonderfully he sang أو I found him lying on his back with his eyes dim and his clouds rung. ممكن تحفظ واحدة من الثلاثة للضرورة قد تأتي مثلا يعني قد ترد في الأسئلة الوزارية. في الحقيقة يعني أهم تمرينين عندنا من التمارين هو عندنا number 2 ونمبر 2 ونمبر 3. number 2 ونمبر 3 ذني يكون عليهن أكثر تركيز يعني بالنسبة للطالب السادس. Up to this point, I think I have finished the canary. Thanks for watching and see you soon.